بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إذن نواصل معكم مع سلسلة تمارين في الإلكتروتكني. لازلنا مع السيركوي مونوفازي، واليوم إن شاء الله مع التمرين السابع. أذكر كالعادة أن كل هذه التمارين موجودة على الرابط، يمكن تحميلها من الموقع. لينونسي دو ليكزيرسيس تاعنا اليوم هو كالآتي. إذن عندنا هنايا dans le circuit représenté sur la figure 1.32 on ne connaît que la valeur du courant total absorbé I. معناه الشيء الوحيد اللي نعرفوه في هذا السيركوي هو لو كورون absorbé I. إذا نعرفو لو كورون اللي هو هذا هو لو سيركوي تاعنا، معناه لو كورون توتال. أيضا نعرفو لي فالور دي زامبيدونس، معناه نعرفو لو كوندونساتور هذا، نعرفو لا ريزيستونس هذه، نعرفو لا بوبين هذه، ونعرفو هذا لا ريزيستونس. إذا هذو هما المعلومات اللي عندنا. والأسئلة كالكولي لا فالور دو لا طونسيون إفيكاس في هذه، وأيضا يقول لك on déduire les valeurs efficaces du courant I1 et I2. إذا احنا هنايا المعلومات اللي عندنا واش هما؟ عندنا لو كورون، عندنا لي زامبيدونس معطيات، عندنا أيضا رانا نلاحظوا باللي هذو راهم اون باراليل، هذا لا برونش مع هذا لا برونش لي دو سون اون باراليل. نقدروا باغ اكزومبل هذه نسموها زد 1 ونقدروا هذه نسموها زد 2. دونك كي نقولوا اون باراليل عندي عدة معلومات. دونك عندي لا ميم طونسيون، معناه في هذه لا طونسيون هنايا هي نفسها لا طونسيون هنا، وهي نفسها هذه لا طونسيون. دونك عندي لا ميم طونسيون، راهم اون باراليل. ايضا نقدر نتذكر لو ديفيزور دو كورون لما يكونوا دي زامبيدونس اون باراليل. دونك عندي تفرع نتاع التيار، دونك نستحضر لو ديفيزور دو كورون. الان الحل طبعا هنايا اليوم الاسئله راهي مباشره، ومادام الاسئله مباشره ما يحتاجش يعني نديرو انشيما ولا لو شومان نتاع الحل. اذا نقدروا نحلو مباشره. اذا نعاود نذكر برك بالمعلومات اللي عندي لو كورون اي 1 شحال ندوه لنا 2.5 امبير. عندي لا بروميير امبيدونس هذه هي فيها هكذا، عندي اون ريزيستونس بحيث مدولي 1 sur G 002، هذه 1 sur G 0.02 اوم، ولا ريزيستونس عندها 4 اوم، هذه عندها 4 اوم، هذه اوم. اذا اول حاجه لازم نخرجوا زاد ان تاعنا واش تساوي. زاد تاعنا راح تساوي 4 plus 1 sur G 0.02. طبعا هذه نقدروا نكتبوها، كنا شفناها ديجا في الكور. نقدروا نكتبوها 4 moins 1 moins G 1 sur 0.02. علاش نقدروا نكتبوا الموا؟ على نقدروا الواحد هذا نعاود نذكركم بها 1 sur G 0.02، نقدروا نشوفوا هذه راهي moins 1 sur G 0.02. من بعد الموا هذا نقدروا نشوفوه جي او كاري، دونك تولي جي او كاري فوا moins 1 على جي 0.02. دونك نقدر نختزل جي مع جي، تبقى غير جي وتبقى الموا وتبقى لي الان sur 0.002. دونك هذه هي لامبيدونس زد 1. دوكا نشوفو لامبيدونس زد 2. ما على باليش على ما حبش تطلع.
فوالا. دوكا نشوفو لامبيدونس زد دو. زد دو عطاولي اون بوبين وعطاولي اون ريزيستونس. لا بوبين عطاولها 40 دونك جي 40. لا ريزيستونس عطاولها 10 دونك زد دو تساوي 10 بلس جي 40. الآن عندي لي سامبيتونس زد 1 زد 2. إذا هما قالوا لنا عطونا لا طونسيون. لا طونسيون عندي لو كورون توتال. دونك نقدر أنا واش نقول لي نعرف باللي في راح تساوي زد توتال فوا لو كورون اللي مدوه لي، باسكو هذا يمثل لو كورون توتال وهذه تمثل لا طونسيون توتال. هي توتال وهي ايدونتيك على جال راهم اون باراليل. دونك لو كان نقدر نحسب لو كان هذا سيتين دوني تبقى لي كيفاش نحسب زد توتال. زد توتال هي تجيني من لي دو امبيدونس اون باراليل. دونك في الحقيقة عندي زد توتال راح تساوي زد 1 اون باراليل مع زد 2. دونك راح تساوي 1 sur Z 1 sur Z total تساوي 1 sur Z1 plus 1 sur Z2 وتكمل الحساب. حاجة سهلة باش تخرج Z total. اون فوا تخرج Z total تقدر تحسب لا طونسيون تاعك فاسيلمون. هذه بالنسبة للسؤال الأول. دونك لو شيما إلا حبيت دير شيما نتفلسفو لها نقولوا باللي في نقدروا نجيبوها باستعمال في تساوي زد توتال فوا اي سيت اون دوني. اي سيت اون دوني واللي لازم نعرفوها هي زد توتال. زد توتال نقدر نجيبها فاسيلمون من لا فورمول هذه 1 sur Z total تساوي 1 sur Z1 plus 1 sur Z2 وعندي ننطلق من لي دوني مباشرة على أساس أنه عندي Z1 وعندي Z2. لهذا قلت لكم هذا سؤال مباشر ما يحتاجش في الحقيقة يعني نديروا له الجيم. الآن يقولوا لنا أعطونا لي كورون اي 1 اي 2. نقدروا نكملوا وننطلقوا من الشيما هذا إذا حبينا نكملوا الفكرة تاع الشيما. دونك هنا عندي دو ميثود نقدر نتبعهم. عندي دو ميثود. لا بروميير ميثود نقدر نقول هذو راهم اون باراليل. عندي لامبيدونس وعندي اي 1. دوك واش نقدر نقول؟ نقدر نقول باللي في تساوي زد 1 اي 1 وأيضا في تساوي زد 2 اي 2. دونك انا واش نقول باللي زد 1 سيتين دوني زد 2 سيتين دوني هذه حسبناها وهذه حسبناها. دونك لانكونو الواحد هو لو كورون. دونك تقدر فاسيلمون تكتب باللي اي 1 est égal à V sur Z1 وهنا اي 2 تساوي V sur Z2. لا دوزيام ميثود هو لو ديفيزور دو كورون. واش يقولنا اي 1 يساوي Z2 على Z1 plus Z2 fois I ويقول لنا بلي I2 تساوي Z1 sur Z1 plus Z2. دونك عندك دو ميثود، سواء تستعمل هنا لا لوا دوم سواء تستعمل لو ديفيزور دو كورون وتلقى لو ميم ريزولتا. اذا التمرين تاع اليوم ساهل في الحقيقه، ما يحتاجش شيما. لو شيما فاش مليح انك ترتب افكارك وتعرف يعني الخطوات اللي راح تتبعها. بالنسبه للحل في البي دي اف قلت لكم موجود. تحسب زد 1 تحسب زد 2 تحسب لامبيدونس ايكيفالونت وعندك لا لوا دوم، عندك لو كورون توتال، عندك زد توتال، تقدر تحسب لا طونسيون. وبالنسبه لي دو كورون تقدر تستعمل لا لوا دوم كيما هنا، كيما تقدر تستعمل لو ديفيزور دو كورون ك دوزيام ميثود. اذا ان شاء الله التمرين يكون مفهوم.
إلى فيديو آخر إن شاء الله. استودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.